السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نديرو الدرس ديال لا ميديال. لا ميديال اللي هو لا ديفينيسيون ديالو هو لا ميديال نوتي MLE et la valeur qui partage la masse des X et NI en deux parties à poids égal. Sa détermination se fonde sur les X et NI cumulés croissants. Donc من تنجبدو من X et NI cumulés croissants ولا CI NI cumul croissant. من تما تنجبدو لا ميديال. عندنا هاد الطابلو، عندنا لا سوبرفيسي دي تيران اكس اي المجالات هما من 0 حتى 10 10 20 20 40 40 70 70 100. عندنا لو نومبر ديكسبلوطاسيون ان اي 8 يعني ليفيكتيف 15 9 5 30 40 هي البوبولاسيون 40 توتال. عندنا السي اي هو لو سونتر يعني 10 ناقص 0 على 2 تعطينا 5. عندنا المجال الثاني عندنا 15 30 55 85. دونك غادي نحسبو ان اي سي اي هي 5 في 8 هي 40. 15 15 225 التوتال ديالهم هي 1065. عندنا يلا سي اي ان اي حنا شبغينا سي ان اي كومولي كرواسون. دونك غنديرو كومولي كرواسون 40 نحطو هنا ونزيدو على 225 تعطي 265. 270 نزيدو عليها 265 تعطينا 535. 535 نزيدو على 275 تعطينا 810. 810 نزيدو على 255 تعطينا 1065 يعني CNI cumul croissant. Donc puisque la médiane partage la masse des X et NI en deux fractions du même poids, soit donc CNI حسبنا CNI شحال تساوي 1065. donc et غنقسموها على جوج. سي ان اي مقسوم على جوج 1065 مقسوم على جوج هي 532.5. هاد 532.5 غنشوفوها في كاينه في سي ان اي كوميل كرواسون. دونك هي جات ما بين 265 و 535. Donc il faut chercher la superficie des terrains qui correspond à 532.5. Selon les CNI cumul croissant, le rang de la médiane appartient à la classe. Donc, la classe هو 2040. la classe 532.5 كبر من 265 ولكن صغر من 535. دونك غادي ناخدو ديال 535 ونشوفو الانترفال اللي اون فاس معاه هو 2040. دونك اش نديرو لا ميثود ديال الانتربولاسيون لينيير. ميديال محصور ما بين 20 و 40 و 532.5 محصورة ما بين 265 و 200 و 535. نديرو ام ال او ناقص 20. تبقاو نحافظوا على الترتيب. ام ال او ناقص 20 مقسومة على 40 ناقص 20 تساوي 532.5 ناقص 265 مقسوم على 535 ناقص 265. وديك الساعة تنخرجو ام ال او اللي تعطينا 39.81. دونك الميديال يساوي 39.81. دونك هكا كيفاش نحسبو نخرجو الميديال. دونك من سي اي ان اي ولا اكس اي ان اي كومولي كرواسون. دابا ان شاء الله ندوزو لا courbe de concentration. La courbe de concentration, appelée aussi courbe de Lorenz, est obtenue sur un graphique carré. يعني تكون en carré. En portant en abscisse, في l'abscisse يكون فيه le pourcentage cumulé des effectifs. Le pourcentage cumulé des effectifs. يعني l'effectif نديرو لهم البورسونتاج ونديرو نحسبو الكوميل ديالهم. يعني ليفيكتيف نشدوه نديرو ليه البورسونتاج ديالو بحال الفريكونس وعاد ديك الساعه نديرو ليه الكوميل. باش هذا كامل تنجبدوه باش نديروه فاش في لابسيس. ان اي كوميلي كرواسون اون بورسونتاج. اي في الاردوني اش نديرو لو بورسونتاج كوميلي دو لا ماس جلوبال دو كاركتير سي ان اي. دابا سي ان اي اش نديرو حتى هي سي اي ان اي لا ماس جلوبال.
هي تنديرو لها اون بورسونتاج وتنديرو لها تاني كوميلي. من نحسبو البورسونتاج كل كلاس نديرو له كوميلي. غنشوفو ليكزامبل. اكزامبل reprenons l'exemple précédent et ajoutons les colonnes nécessaires pour calculer les NI cumul croissant en pourcentage et les NICI cumul croissant en pourcentage. عندنا هنا الطابلو قلنا قبيله ليفيكتيف بوبولاسيون 40 ان اي اون بورسونتاج، يعني 8 مقسوم على 40 تعطينا 20، 15 مقسوم على 40 تعطينا 37.5، 9 مقسوم على 40 تعطينا 22.5، 5 مقسوم على 40 تعطينا 12.5، 3 مقسوم على 40 تعطينا 7.5. دونك التوتال ديال هاد البورسونتاج توجور 100. اش بغينا حنا؟ بغينا ان اي كوميلي كرواسون، ماشي غير ان اي اون بورسونتاج، ان اي كوميلي كرواسون اون بورسونتاج. دونك عاوتاني هاد 20 نحطو هنا نزيدو على 37.5 57.5، 57.5 نزيدو على 22.5 تعطينا 80، 80 12.5 توصلو هنا 100. دابا ندوزو عاوتاني سي اي السونتر. دابا غنديرو سي اي ان اي 5 في 8 هي 40، 15 في 15 30 في 9 55 في 5 85 في 3 وتعطينا السي اي ان اي التوتال ديالها ها هو هذا 1065. وحنا اش بغينا؟ بغينا السي اي ان اي اون بورسونتاج ولكن اون كوميلي كرواسون، يعني نحسبو كوميلي كرواسون اون بورسونتاج. يعني 40 مقسوم على 1065 تعطينا 3.76، 225 مقسوم على 1065 تعطينا 21.3، وكذلك مثال تنوصلوا ونجمعوا التوتال ديال لي بورسونتاج تعطينا 100. اش بقى لينا؟ بقى لينا دابا كوميل كرواسون. حنا حسبنا سي ان اي اون بورسونتاج ولكن بغينا حنا كوميل كرواسون اون بورسونتاج. دونك 3.76 نزيدو على 21.13 تعطينا 24.89، 24.89 نزيدو على 25.35 تعطينا 50.24، ونزيدو على 25.82 تعطينا 76.06، ونزيدو على 23.94 تعطينا 100. هو هذا. دونك هادشي بالاحمر هو اللي تنتراسيو في لا كورب دو لورينز. Donc ainsi les coordonnées des points qu'il faut représenter sont يعني لي بوان اللي عندنا 20 3.76 5 57.5 24.83. النقطة الثالثة 80 50.24 92.5 76.06 و 100. هادو هما النقاط اللي غادي نطبقهم في لورينز. هو هكا تيجي. دونك عندنا النقطة الأولى دابا عندنا لورينز يكون اون كاري، يعني هنا 100 وهنا 100. دونك هنا او بي تكون لينيير، هذا كاري 100. دونك هاد لي بوان هما هادو اللي درنا بالاحمر دابا هنا، هما هادو لي بوان. مثال عندنا 20 ها هي النقطة 20 طلعت 3.76 هاي 3.76 النقطة الأولى. النقطة الثانية عندنا من 57.5 هي هذه طلعت 24.83 هاي 24.83. النقطة الثالثة 80 50.24 هاي عاوتاني عندنا 92.5 تل 76.06 هي هذه، وعندنا 100. دونك تربطوا هاد النقاط تربطوهم. دونك هادشي اللي هاد النقاط اللي تربطوهم تيتسمى لا كورب دو كونسونطراسيون. هذا هو لا كورب دو كونسونطراسيون. هاهي ان اي كوميل كرواسون اون بورسونتاج في لابسيس في لو كوردوني عندنا سي ان اي كوميل كرواسون اون بورسونتاج. دابا سي اون جوان par des traits les points obtenus, on obtient ce qu'on appelle la courbe de concentration, courbe de Lorenz. Cette courbe se situe en totalité sous la diagonale OB. يعني ديما تجي تحت من la diagonale OB du carré. Ainsi, plus que la courbe de concentration est éloignée de la diagonale, plus que la concentration est forte et réciproquement. كل ما بعدنا من هاد لا كورب لا دياغونال او بي
كل ما تبعد هاد لورينز لا كوب دو لورينز من لا دياغونال ديال او بي، كل ما تكون عندنا لا كونسونطراسيون اي فور. دونك رسمنا دابا حنا لا كوب دو لورينز. دابا خاصنا نحسبو لانديس دو جيني، l'indice de concentration de Gini. La mesure de la concentration est obtenue en rapportant la surface comprise entre la courbe et la diagonale, appelée surface de concentration OMP, à la surface du triangle OAB. Ce rapport est appelé coefficient de Gini et donc G, G, surface de concentration OMP sur la surface du triangle OAB. Donc, OMB, كيفاش نجبدوها؟ Ainsi, selon le graphique, OMB تساوي تيغال OAB ناقص OAMB. OMB تيغال OAB ناقص OABM. يعني عندنا OAB ناقص OABM باش يعطينا هاد لا سيرفاس اللي باقا خاويه، هاد اللي جات في الوسط. دونك باش نحسبوها خاصنا نحسبو هاد لير، هاد لي سيرفاس، هاد لي سيرفاس كاملين، ونقصون من هاد التوتال، هذا النص هذا من التريغون باش يعطينا هاد اللي بقى لينا، هو بقى لينا نحسبوه. Donc, G égale surface de concentration OMB à la surface de triangle OAB. Pour calculer OMB, nous calculerons d'abord l'aire OABM qui se décompose en un triangle et 4 trapèzes. Donc, إلا شفنا من لا كورب دو لورينز هنايا عندنا هاد من الاو تال في تال هاد النقطة، هذا عبارة عن مثلث. دونك المساحة ديالو مثلث، القاعدة في الارتفاع مقسوم على 2. القاعدة هي 3 قاعدة هي 20 في الارتفاع، هي 3.76 مقسوم على 2. هذا هو مساحة المثلث. الترابيز يعني شبه المنحرف عنده قاعدة صغرى زائد القاعدة الكبرى في الارتفاع مقسوم على 2. دونك عندنا هنايا القاعدة الصغرى هي 20، القاعدة الصغرى هي طالعة حتى 3.76، والقاعدة الكبرى طالعة حتى 24.89 يعني 3.76 نزيدو عليها 24.89 في الارتفاع هو لا ديفيرونس ما بين 57.5 ناقص 20 حتى هنا، حتى 20. هذا هو الارتفاع من هذه النقطة من 20 حتى 57.5، يعني تعطينا 37.5. هذا هو الارتفاع مقسوم على 2. دونك القاعدة الصغرى زائد القاعدة الكبرى في الارتفاع مقسوم على 2. دونك هذا الترابيز الأول، شبه المنحرف الأول. كذلك مثال نحسبوا شبه المنحرف الثاني والشبه المنحرف الثالث والشبه المنحرف الرابع. دونك نجمعوا على 4 اللي شبه المنحرف لي ترابيز، ونزيدوا عليها هاد المساحه تاع المثلث باش تعطينا هاد لير ديال او ا بي ام. بحسبوهم. ها هي كيفاش تحسب. المثال الاول ها هي ديال المثلث، الترابيز الاول، الترابيز الثاني، الترابيز الثالث، الترابيز الرابع. ديال او ا بي ام تيغالا 2869.6. لير ديال او ا بي دابا اش بقى لينا؟ لير ديال او ا بي. دونك عندنا هنا مربع. دونك مربع المساحه ديالو شنو هي؟ هي الضلع في الضلع ولا الضلع او كاري. يعني عندنا من او تال عندنا 100%، ولكن حنا عندنا النص، حنا خدامين في النص تاع المثلث، ما خدامينش مربع كامل، خدامين في النص. دونك خصنا نقسمو على 2 باش تعطينا المساحه ديال المثلث، النص ديال المربع. دونك هاد المربع تيساوي 2 مثلثات. دابا حنا بغينا خدامين في مثلث واحد، دونك نحسبوا المربع ونقسمو على 2 باش يعطينا المساحه تاع مثلث واحد.
يعني 100% مقسوم على جوج، يعني 100% 100% مقسوم على جوج، 100% مقسوم على جوج هي 5000. دونك او ام بي، دابا المساحه اللي تخيل اللي غادي اللي باقا شايطه لينا شحال تساوي، كيفاش نحسبوها من 5000 ناقص لير. دونك غتبقى لينا 2130.4. هاد 2130.4 هي هي هذيك المسافة اللي بعد ما بين لا دغوات او بي مع لا كورب دو لورينس، هي اللي بقات شايطة لينا. دونك عندنا لانديس دو كونسونطراسيون. دابا ملي غادي نحسبوا هاد او ام بي، دابا دونك لانديس دو كونسونطراسيون اش قلنا ار دو او ام بي، يعني هاد اللي لقينا الاخرى 2130.4 مقسومة على اللير ديال او ا بي. او ا بي هو المثلث، تعطينا 0.426، دونك تساوي 42.6%. يعني واحد الرومارك، لانديس دو كونسونطراسيون اي ان نومبر سون unité، يعني ما عندوش الوحدة. il varie entre 0 et 1. هذا هو لانديس ديال جيني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.